يا ما السكر يطلعوه لبنادم يا اخي، حالة يا اخي، football يا اخي، يا اخي بسالة يا اخي، اف يا لطيف يا عييو. ما تقوليش ماركا. يا ودي ما ماركا وما والو، انا عياوني هاد العباد، عياوني نقول لك الصح. ما كان والو، غير ما كان لا، ما كان لا ي ي ي لا، ما كان والو يا ودي. ما انا كي نقول لك ما كان والو، ما كان والو. والكاوكاو هذا علاش شريت ما شريتش مقشر؟ على جبت لنا تخدم فينا. رحت نشري المقشر لقيته بعيد بواحد زوج مترات على هذا، عييت نروح ليه، جبت هذا. الله غير خدمه، دوك تبقى تقشر وتبقى. سهل سهل، نقول لك. الكوزينة تاعنا دخلني شد بليك شو واحدة ودني فيها في الليل، رحت ليها دوك ما تبلع يا ابني. إيه، c'est normal، c'est normal، c'est normal. نايا y a de quoi كاين بنية دم يعيوك، c'est normal تاعي. حنا normalement كيما رانا قاعدين هكذا يديروا لنا شهريه، واش فيه؟ على بالك شريك؟ واش؟ على بالك باللي حنا رانا مساعدين l'économie فوق. كيفاش رانا مساعدين l'économie فوق؟ ما قلنا حق. لا قدرت نسبق في حق. وشنو اللي مساعدين l'économie؟ دوك نقول لك، حنا شوف، premièrement حنا ما ناكلوش بزاف، ما نشربوش بزاف، وما نقلقوش الناس بزاف، ها. C'est normal. شو هادو اللي يروحوا للسطاد ويلعبوا بالون، يحكموا طاكسي يطلعوا للسطاد، هذاك يجري وزيد ياكل ويشرب في الطريق. كل واحد كيفاش في الدنيا. كاين اللي كيما نقولوا هكذا، غير كيما حنا هكذا، الراحة والتسميش، وكاين اللي يزغد على روحه. كل واحد الله يعاونه. انت ما كان ما دخلك في اللي قافز ولا يدير ال sport، ما كان ما دخلك. حنا ما ندخلوا روحنا فيهم وهما ما يدخلوا روحهم فينا، كل واحد في حده. بصح انا حبيت نقول لك باللي هاد الفاطنين هما اللي يهلكوا l'économie، لو كان يرقدوا كاع ماشي خير. اي يرقدوا، تاع بالك رقاد donné à tout le monde. صراحة محسوب احنا كنا هكذا يعايرونا، يقول لك فنيانين فنيانين، ما كان والو. صفر يا l'arbitre وطاح الليل، صفر يا l'arbitre وطاح الليل، صفر يا l'arbitre وطاح الليل. يا عييت. ما نقي لي حبه. انا نقي لك. نقي لي حبه على وش ربي، نقي لي حبه على هديرنا. تمدغلي. يحتسبها. كيف انا مدغلك؟ على دوك تسمى شغل هكذا شد مدو. في اللوح. على بالك انا داير واحد العفسة. راحت لي على بالك. تلقاه. على بالك شريكي اني خايف. على راك خايف؟ تلاك راح تلعب ماتشو؟ لا. يتنقل اليوم. درت demande تاع خدمة وخفت يقبلوا. ما تخافش، ما يقبلوك ما والو، ان شاء الله ال facteur يودر البرية وخلاص. ريح بك بك، ما دير في ال mauvais sens في راسك. ما كان والو. انا دوكا tellement اني كرهت هذا الماتش، انا راح نسيبورتي les arbitres. Allez les noirs، allez les noirs. لطرش التركيز. لو كان غير كان كيف يسمعنا منه. انا راني حاير في الشناوة على بالك. يا لطيف يا لطيف يا لطيف، واش ذكرت؟ يا لطيف، مسلمين كتفين. على بالك قال لك داروا صور مش عارف كاع فيه وقيلا 1200 كيلومتر، الله يحفظ الرزق. قول والله. الله يحكي والله. وعلاه؟ الله يهدينا، الله ربي تجينا ان شاء الله. طويل صور طويل داروا هما بناوه بكري، هما دو بناوه. يا لطيف يا لطيف. على بالك لو كان زعما نقولوا كاين championnat du monde تاع الركاب ونقارنطي لك ما كاينش اللي يرقد. قدك بالك كاين اللي fort علينا على فكرة. توقع لك حاسب احنا هما الفنيانين كاع forts كاع في le monde، لا كاين اللي قسما بالله ما نبانو معاهم على بالك. نقول كاين اللي fort علينا. شوف قد ما تحط روحك fort كاين اللي fort عليك. صح، نقول لك ماشي زعما تحب سيها سيها. انطلاقة مرة اخرى عن طريق الهادي. انا قادر نرقد. هادي عادل وامام. تيري مدفع عند راسي ما نوضش. حاولت على كورتو امام بوتين، هادي عادل بودار. هذه même لو كان يديروها في les Jeux Olympiques زعما تاع كيما نقولوا شكون اللي كيما نقولوا ما تجيش الفاطمة، قادر بالك تكلاسي huitième بهذه. انا يا قادر. في الماء نرقد انا. انت صح، شوف، انت قلت لي زعما في ال championnat تاع كان في ال championnat du monde تاع هكا كيما نقولوا الطيارة ترميني بين اسمه وهو نرقد في الحبطه. انت normalement كي تكون حابط من طيارة تجيك خلعه، انا كي نكون حابط نرقد. يجيك النعاس. نرقد، capable نرقد. Imaginez زعما يديروا Jeux olympiques تاع الفنيانين. انا لو كان نرقد زعما في compétition نرقد. نفطن راقد، خرطي. ربي. خرطي نخسر. وزعما تدي médaille d'or في كش هكذا Jeux olympiques تاع الفنيان، بصح كيما نقولوا la médaille مانيش عارف واش يصوروا فيها la médaille. 0. على حساب الرقاد. ذهاب انتهى. إيه، زعما Jeux olympiques تاع الفنيانين، Jeux olympiques تاع الفنيانين. Normalement نديرو مطرح هكا صغير ولا مسند. هذه في ال médaille d'or، médaille d'argent يديروا عين راقد. راقده والله. خير بهذه. عندنا l'imagination، شفت الفنيان واش يخرج عباك. لو كان بينات العبقرية قادرة تخرج من عند واحد فنيان. Imaginez يديروا مسابقة تاع لي الربح. يزيد نقي النحر يرحم بابا. والله غير. والله انا شوف، بربي ان شاء الله انا ان شاء الله نقي لك في المستقبل ان شاء الله. Imaginez زعما يديروا مسابقة تاع الفنيانين فنيانين. جمهور اتحاد البوليه. ومن بعد يقول لك لك. L'arbitre تصفر، l'arbitre تصفر. هذه شوف، هذه عجبتني. والمدافع. زعما يديروا مسابقة تاع الفنيانين. بعد يقول لك كيما زعما يقول لك اللي يربح عنده عمره لشخصين. انا نتمنى يعطونا رقده لشخص في كشوط. وهو مصر. قال زعما اللي يربح عنده رقده لشخصين في بوتشا. بصح لازم يديرونا كيما نقولوا يديروا بونك كبير. كاين. كبير بالقفله. على بالك كاين عباد كيما نقولوا هذو اللي لاباس عليهم fort علينا. كاين بونك يزغد عباك normal ترقد يبربرك ترقد normal. هذه بالنسبة لواحد اللي يخدم كما نقولوا حنا ويرقد فوق هذا البونك. Imaginez كيما حنا في الماء ونرقدوا بونك كيما هذا champion du monde تاع ما قينا حبه على بعقلك نقول لك شد. خلاص طفي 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 علينا هذا. اصبر. ما شاء الله. نقول لك انا انا راني مانيش حاب نخلعك. علاه؟ دي خطا في التلفزيون. شفت واحد الحصة تاع اعتني بصحتك. كان الناس مساكن ما يجيهمش النعاس. وقال جا حمدان. ان شاء الله يكون هو. جانب. وما يجي يطفي. يطفي التلفزيون، بالك هو ان شاء الله كرة جانبية. ينظم لنا هاد الحوايج هادو. كيف راهي كاع مطلوقة تاع Imaginez واحد ما يجيش النعاس. والمدافع يشرب بالدواء، الحمد لله. امام لاعبين اثنين في الاخير شو اسماعيل السماء. انا طفيه طفيه.